صباح الفل عليكم وصباح صنع في مصر. النهارده هتكلم على قطاع حلو قوي وهو القطاع الزراعي. ده قطاع مهم في مصر لسببين. اول حاجه احنا بنتكلم حوالي 11.3 من الناتج القومي لمصر جايه من القطاع الزراعي، زائد ان جزء كبير من العماله في مصر هي بتشتغل في القطاع الزراعي. يعني هي واخد جزئين، واخد جزء من العمالة مستوعبها بشكل كبير، زائد النسبة اللي بيساهم بيها في الناتج القومي. بس واحنا بنزرع في مصر بنزرع عن طريق حاجتين، يا اما ازرع عن طريق بذور يا اما عن طريق شتلات بقى واشجار والكلام ده وفسايل. طيب نيجي للزراعة بتاعة البذور، اللي هو كل ما بيتزرع في الأرض من بذور وابتدي إن يطلع طماطم، كوسة، بتنجان، فلفل، كل الكلام ده كله. الحقيقة مصر بتستورد 97% من البذور اللي بتزرعها، دي حقيقة. شركتنا النهاردة بقى قررت إن هي من 7 سنين تخش بشكل قوي عشان تحاول إنها تعمل لمصر اكتفاء ذاتي من البذور، وإن هي تبقى موجودة في مصر. رحلة طويلة شقة بتاخد عدد سنين كتيرة جدا. الشركة بتاعتنا عملت حاجتين في وقت واحد. أول حاجة إنها قدرت إن هي من أرض مصر تطلع هجن من البذور هي عليها طلب بشكل عالي جدا، والكيلو بتاعها من أبو فاليو كتير، زي أنواع الطماطم، أنواع القرعيات، وأنواع الكوسة. في قرع أخضر، في كوسة صفرة، مش بس الكوسة الخضراء بتاعتنا، في أنواع كتيرة جدا مش موجودة كتير ومش بتتزرع كتير، وفي نفس الوقت الكيلو بتاعها عليه طلب كبير. كوسة عارفينها مدورة وطويلة، في كوسة مدورة ومبططة وشبه القرص، في أنواع كتيرة قوي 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 قوي. قدروا إن هم ينتجوا ده على أرض مصرية. في نفس الوقت كمان الإنتاجية بتاعة الفدان بتاعتهم كانت مختلفة. مثال الطماطم، احنا عندنا في مصر عندنا الفدان ممكن يجيب 15 20 25. عندهم بعض السلالات تقدر تطلع من 55 ل 60 طن للفدان الواحد. انتاج قوي. في نفس الوقت تقدر تقعد الزرعة في الأرض 10 شهور وتبقى منتجة. الأهم بقى كمان إن أنا يبقى عندي حاجة بيسموها في الطماطم، عندي حاجة اسمها العقد الحراري اللي هو شهر 5 و6 و7، وده صعب في زراعة الطماطم في مصر. قدروا إن يعملوا هجن من الطماطم ل3 أنواع لوحدهم للعقد الحراري. الشركة دي قدرت تعمل حاجتين، تطلع أنواع تتصدر وتجيب دولار، في نفس الوقت إنها تطلع بذور تقدر إن هي تبقى باكتفاء ذاتي لمصر، تحاول تحقق الاكتفاء الذاتي من البذور. تحية لشركة الندى جروب للتنمية والاستثمار الزراعي، تحية ليهم، تحية لكل من بنحاول ان هو يعمل اد فاليو في القطاع بتاعه، وتحية لصنع في مصر.